مساء الخير، أنا دكتور أيسر بسالي، استشاري الأنف والأذن والحنجرة، البورد الأوروبي في جراحات الشخير واضطرابات النوم. طبعا يمكن كلكم تستغربوا يعني إيه الشخير واضطرابات النوم. الشخير النهاردة مش عرض، ده مرض، بمعنى إنه ممكن ناخدها بصورة ترفيهية إن العيان ده بيشخر. لا، النهاردة الشخير ده مشكلة مرضية مؤثرة على حاجات كتير جدا في المريض، مؤثرة على صحته، مؤثرة على كفاءة القلب، على وظائف التنفس، على الطاقة الجنسية للمريض، مؤثرة على أمور كتير جدا جدا، وبيسبب مشاكل كتير خالص. واهمها طبعا اذا كان مصحوب بحاجه اسمها انقطاع التنفس اثناء النوم، وهو ان العيان طول الليل بيشخر لكن بيجيله فترات بيقطع النفس تماما، فبيضطر ان القلب والوظائف الجسم كلها بتتوقف لفترات ثواني، وده له عوامل مؤثره جدا جدا لا قدر الله قد تسبب الوفاه المفاجئه، ودي احد اسباب الوفاه المفاجئه. والابحاث الجديده حاليا اظهرت ان دي مشكله اساسيه ورئيسيه ولازم نجد لها علاج. يعني ما فيش حد يقول انا بشخر، او الطرف الثاني الزوج او الزوجه تقول هو بيشخر ونسكت. لا، لازم نشوف هل في علاج. وحاليا مع الطب الحديث في علاجات كتيرة بتجيب نتائج كويسة جدا، في عمليات جراحية بتجيب نتائج ممتازة جدا جدا جدا، وفي أجهزة تعويضية، بمعنى أجهزة بتستخدم أثناء فترات النوم عشان تمنع هبوط نسبة الأكسجين العالية المؤثرة على وظائف المخ والقلب للمريض. فأرجوكم اهتموا بهذه المشكلة لأنها مشكلة في منتهى الأهمية، واستشيروا الطبيب المتخصص، ونتمنى لكم الشفاء طبعا كله.